عني، حل عني، لك حل عني، حل عني. انتو ولادك صرعتوني، صرعتوا سميت ولادك. انا متجوز وحده بقرة ما بتفهم، لسه انتو ولادك ابن عمي بابا، ابن عمي بابا. لك حلوا عني، لك حتى بمنامي صرت اشوفكم، لك صرت انا اشوفكم صرعتوني. يا ريت ماني متجوزك ولا مخلفك خلفه بقرة ما بتفهمي. لك القلع بيت اهلك، لك انت اشرك فيني، انت ولادك بقر ما بتفهموا، معكم مخ. يعني انا انا جبرني اتجوزك، انا من ورا البقرات الدجاجات البيض احلب، ان شاء الله جبرني اتجوزك. مجبورة وجهك على راسك بقرة ما بتفهمي، انت طالعة من بيت اهلك بقرة حيوانة. انا ان شاء الله جبرني. بدي اقوم، بدي اقوم نحلب هالغنمات هالبقرات، نلم من ورا الدجاجات هالبيض، احط لك فطور تفطر. امشي انقبري، الله بلاني فيك وبولادك. الله بعت لي وحده بقرة، انت ولادك بشوفكم بالمنام، دفعت بشوفكم بالمنام، شايفكم لك. يا ابن عمي ولم البيضات. يلا يلا رايح اجيبه، استني شوي. يلا جيت. لو قسيت عليك انا بحبك، لا تزعلي مني مشان الله، لا تزعلي مني، لأن حكيت معك بس بتم بحبك. وانا بحبك. قومي نحط اكل للغنمات، شيل مثلا حلبون احسن شيء. تفضلي تفضلي، يلا جيبي لهم تبن جيبيه. غزو والله صار لهم زمان. صار لهم زمان. حلو رجعيهم، خلينا نعمل هيك دورة، نطلع على العالم. تعي تعي لنشوف، تعي. شلون؟ صف ايديك. يا عيشة شد قسيت عليكي. تعرفي يا عيشة شد قسيت عليكي، بس بحبك بموت عليكي. يعني شو قد ما قسيت عليكي لا تواخذيني، يعني بحكي معك هالحكي بس ما بيطلع من قلبي، صدقيني ما بيطلع من قلبي. وانا بحبك لا تواخذني كمان على حكي حكيته معك. عادي انت بتضلي مرتي وما بهمك، عادي يا عمري انت. يا روحي. يعني قد عشرة عمر صرنا 60 سنة متجوزين، يعني والله ما هو نهارين ثلاثة يا عمري. يلا لا الله سامحك. سامحتك. تعتري.